السلام عليكم اذا الزوينين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جاو شي موديلات جداد. كاين عندنا البصمة هذا، السوتين ديال الشبكة، شي حاجة زوينة هادي، راه فيها les tailles ديالها كاملين. اكبر taille هي 48، فيها من 38. كاين عندنا الكحل ديالها، كاين اللوين هذا، كاين عندنا الابيض، كاين الباج هذا. كاين les tailles ديالهم كاملين. بالنسبة لشي واحد خصاتو شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب، راه نقولوا ليه الثمن ديال السلعة كاملة. كاين عندنا السوتيان ديال النمر هذا، هذا جا فيه هاد ال marron هذا. كاين عندنا الكحل ديالو، هذا éponge عامر، حاجة زوينة. كاين الموديل هذا، هذا كيجيو في هاد الصيفات راه كيتحلوا من هنا. بالنسبة لا كانت شي وحده كترضع هادو راه مزيانين، بونجا ديالهم راه كتحيد وراه فيهم اللوينات ديالهم، كاين اللوينات ديالهم كاملين، وحتى les tailles ديالهم راه كاينين. كاين عندنا هاد deux pièces هذا، هذا جاي فيه éponge عامر، شي حاجة زوينة، تا هو جاي فيه الديكور هذا، كيلوط ديالو جاي بحال ما هكا. هادو فيهم اللوينات ديالهم كاملين. كاين اللوين هذا، كاين الابيض ديالو، كاين عندنا الكحل، كاين هاد الزرق هذا خطير تا هو كيجي في اللبسه. كاين الاحمر هذا، وكاين عندنا هاد اللوين هذا، لوين خطير جديد هذا تا هو. كاين عندنا هاد ال slip هذا، هذا ديال الاش، شي حاجة واعرة هذا، فيها اللوينات ديالها، les tailles ديالها راه فيها من large حتى ل double XL. زوين، الماركة ديال اسبانيا، راه كاين les tailles ديالها. كاين عندنا الشكل ديال ال slip هذا تا هو ديال اسبانيا الاش، كاين فيه من small medium L X large، فيها اللوينات ديالها كاملين. كاين عندنا الدونيات هادو ديال القطن، كيجيو زوينين في اللبسه، الثوب ديالهم واعر، الثوب ديالهم خطير، كيجي قطن بارد، la taille ديالو وافيه. اللي كتلبس double XL راه يجيها زوين، اللي كتلبس XL هادو كيتلبسوا شوية واسعين شوية، كاين شي حاجة خطيرة. بالنسبة لشنو زوين غير كندير لكم ندير لكم الاخر ديالو. كاين عندنا الدوني هذا ديو، راه فيه البيض والكحل، هذا فيه البيض والكحل، هادو كيتيراو إلاستيك. كاين عندنا هاد السوتين هادو ديال الاش، كيجي تا هو خطير في اللبسه، غنوريكم الموديل تا هو ديالو. بالنسبة للموديل ديال الاش ها هو فين هو، كيجيو فيه les tailles ديالو، كيجي من السمول حتى ال XL 40 C هي اكبر taille. الماركة ديال اسبانيا، كيجي فيها الديكور ديال الخيط بحال ما هكا. كاين عندنا ال rose ديالو، كاين عندنا الابيض، وكاين الكحل. في ثلاثة الوانات اللي جاو. كاين عندنا الموديل هذا ديال المبرة، شي حاجة خطيرة تا هو. كاين فيه اللوين هذا، كاين هاد ال gris هذا، كاين عندنا البيض ديالو، كاين هاد الكاشير هذا وكاين الاحمر. الاحمر هذا غادي للكرونه. هو الموديل ديالو éponge زوين ديالو، éponge واقف كيلوجي بحال ما هكا، ها فيه les tailles ديالو كاملين. كاين هاد deux pièces هذا فيكتوريا، شي حاجة خطيرة حتى هي، ماركة ديال اسبانيا، كيجي الديكور ديالها واعر. كاين عندنا البيض ديالها، كاين هاد الاحمر هذا، كاين عندنا الكحل ديالها، كاين اللوين هذا، شي حاجة زوينة. كنجيب لكم راس السوق، السلعة راس السوق. كاين اللوين هذا، غنوري لكم كيفاش كيجي الشكل ديالو، كيجي بحال ما هكا، شي حاجة واعرة. السلعة كدوي على راسها، هاهي باش تعرفوا مدريد اسبانيا. ولا خصاتو شي حاجة يتواصل معنا، غادي نخلي لكم رقم التليفون في صندوق الوصف، ومرحبا بالجميع. كاين هذا الشورت ديال ليها، بالنسبة كيمشيو كياخدو المناسبات الاعراس، ويدير éponge كيزيد شوية les hanches، راه كاين الباج ديالو، كاين الكحل، فيه les tailles ديالو. كاين عندنا السوتيان هذا، هذا كامل الموديلات زوينين. ها ماركة كانت عندي ولكن تسالات هادي، بزاف ديال ال clients كيسولوا على الماركة، شي حاجة خطيرة. فيها les tailles ديالها كاملين. كاين اللوين هذا، كاين الكحل ديالها، كاين ال rose بارد، وكاين البيض. اللون هذا راه جا مدوبل فيه جوج سيريات. كاين هذا السوتيان هذا تا هو زوين، فيه اكبر taille ديالو هي 48، اصغر la taille تكون هي 36، هي 38 اصغر taille. كيجي تا هو زوين في اللبسه، اللوينات فيهم واعرين. كاين اللوين هذا، كاين عندنا الكحل ديالو، كاين اللوين هذا بحال blanc cassé بحال الباج بارد. كاين اللوين هذا عاوتاني اللي ما نجريش. كاين عندنا البيض، هادو هما اللوينات ديالو. كاين ال slip هذا فيه la taille grande taille بالنسبة ل 4 XL، ملي كتلبس 4 XL 5 XL هذا راه مزيان. هذا فيه اللوينات، كيجي فيه الدونتيل من هنا، هذا قطن، فيه اللوينات ديالو كاملين. كاين عندنا الموديل هذا ديال الشبكة، شي حاجة زوينة تا هو taille كبيرة، راه فيه من 3 XL هي الكبيرة، هذا la taille ديالو وافيه، فيه اللوانات ديالو كاملين. كاين هاد الدوني هذا اللي كنت وريتكم من الاول، ها هو فتحت لكم هاد البياسه باش تشوفوها، ها فيها les tailles ديالها، هادو كيتيراو إلاستيك، عاد كاين فيها الابيض وكاين الكحل ديالها، راه فيها les tailles ديالها كاملين، راه فيها من small medium L XL. وكاين عندنا السوتيان ديال القطن، الموديل هذا شي حاجة خطيرة، القطن ديالو واعر. ال client اللي داتو كترجع كتاخذ فيه 3 4، هذا راه ما كيبقاش عندي هذا. وراه خارج ال deuxième ديالو، راه كاين في السوق موجود العادي ديالو. القطن ديالو زوين وحتى في اللبسه مريح. كاين الباج ديالو، كاين الكاشيري هذا، ال blanc cassé ديالو، كاين الابيض، وكاين الكحل ديالو. بالنسبة دابا شنو باقي عندنا chemise de nuit. المهم chemise de nuit كاين الموديل هذا. المهم تنسالو نفتح لكم الموديلات تشوفوهم. غادي يدير ال H هذا باش كيجي في اللبسه زوينين هادو. كاين اللوينات ديالو كاملين. هذا راه تا هو ما كيبقاش عندي كيطير هذا. زادنا الموديل هذا بال peignoir هذا، كاين اللوانات ديالو. كاين الموديل هذا تا هو راه فيه اللوينات. وكاين هذا الموديل هذا تا هو جا فيه الالوان ديالو. المهم هاد chemise de nuit غنسالو نوريهم لكم ملبوسين في الماركة كيفاش كيجي. واللي خصاتو شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا بالجميع. راه كنديرو التوصيل جميع المدن، حتى كتوصلك السلعة يمكن لك تخلص. السلام عليكم يا زوين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كاين عندنا الموديل هذا بال peignoir، جي توب بسيطين، شي حاجة زوينة، جي بحال ما هكا، كميمات هابطين بحال ما هكا طوالين، هاد الدونطيل من هنا. بالنسبة للالوان راه فيهم الالوان ديالهم كاملين. اللوينات كاين عندنا هاد الاحمر هذا، كاين هاد اللوين هذا دم الغزال، وكاين عندنا هاد الابيض هذا، عندنا هاد اللوين هذا ديالو، وكاين الكحل. هادو هما اللوينات ديالو، راه كيجي خطير في اللبسه. كاين عندنا هاد الموديل هذا كيجي فيه السوتيان بحال هكا، فيه شوية البونج، هادو بالسلك، هادو الكيلوت ديالو، هادي الماركة ديال اسبانيا، شي حاجة واعرة فيها les tailles ديالها. ها هو كيفاش كيجي في اللبسه، وراه فيه اللوينات ديالو كاملين. بالنسبة من هنا في الظهر راه كيجي X من اللور بحال ما هكا. هما اللوينات، كاين ال rose bébé، كاين عندنا كاين الكحل هذا فيهم les tailles، كاين الابيض، هاد اللوين اللي وريتكم في الماركة راه فيهم الالوان ديالهم كاملين وفيهم les tailles. كاين عندنا الموديل هذا راه تا هو ماركة ديال اسبانيا، كيجي الشكل ديال الكسيوه بحال ماركة عريض، شي حاجة خطيرة، توب سيطين زوين بالكيلوت ديالو، وفيه les tailles ديالو. الماركة تا هي ديال اسبانيا، هي مدريد اسبانيا. بالنسبة للالوان ديالو كاين عندنا اللوين هذا، كاين هذا موف بارد، هاد اللوين ال saumon اللي وريتكم في الماركة، كاين عندنا هاد الكحل هذا، كاين bleu marine، وكاين عندنا البيض كيفاش كيجي في الظهر، كيجي خطير في اللبسه. اللي خصاتو شي حاجة يتواصل معنا. كاين الموديل هذا كيجي بالكيلوط بحال ما هكا، كيجي خطير في اللبسه تا هو. هذا كيجي موسلين رقيق، شبكة رقيقه وفيه اللوينات ديالو. بالنسبة هنايا راه يمكن لك تلبسي على جوج مرات، يمكن لك تطلعي بحال ما هكا وتهبطي بحال ما هكا. كيجي خطير في اللبسه تا هو، وراه فيه الالوان ديالو. بالنسبة للالوان كاين عندنا الابيض، كاين هاد دم الغزال هذا، كاين الكحل، كاين عندنا الاحمر، كاين هاد الباج هذا، وكاين هاد الزرق هذا. الا خصاتو شي حاجة يتواصل معنا، راه كاين اللوينات ديالهم، راه موجود الخير. كاين هاد الموديل هذا حتى هو راه فيه اللوينات ديالو، كيجي بالكالوت بحال ما هكا، هاد ال design هذا كيجي تا هو زوين في اللبسه، راه فيه اللوينات ديالو كاملين. كاين فيه الابيض، كاين الاحمر، كاين الكحل، وكاين هاد الزرق هذا، كاين هاد الدم الغزال. كاين الالوان ديالو راه موجودين الموديلات.